ايوه يا حميد اطلع فين بقى انت عليها كيان ارفع بقى اطلع عليهم عندي انت خلصت يا ابو ده ولا هو في ده مره مره انت عم لا انا دي حلوه بقى ده انا كنت عاملاها انا كده بص قرب قرب يا اخويا عدي رمتك ماشي تعالوا الناحية التانية ماشي زي ما انت بقى ماشي في الامتحان لا والله يا شيخ تعالوا تعالوا كده والله خلصت بقى حلو قوي زي ما انتوا اعملي بقى الجزء بقى ما حطهاش اصلا ارفع انت حاجة بقى كده بصرها بقى بصرها ضحكة بقى على ضحكة بصير بقى بص البقر كده بص البقر ايوه بصير ايوه ضحكها يا عريس كده زغزغ بص عليها بقى وهي بصرك كده ننزل دماغك ايوه كده استنى ترجع بنتي اطلعي طيب اطلعي بصها بقى بصها اطلعي اطلعي والله ما بقاش اطلعي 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 بصري بقى بصري هنتعامل معاك اهو ماشي هنتعامل انا مش هدفع حاجه لتاه ايه لا لسه بقول يا هاني شغال في المرور يا عم انا خلصت خلاص يلا انت جاي في الاخر ماليش فيه عادي في قلب يا عم شكرا سيب الفلاش 50 جنيه بقى 50 جنيه بس انجش فيها انجش فيها العريس هيديك اللي انت عايزه والله ابعد عنها يا كده مظبوط عم جاهز نازل كده بصوا البعض بقى بصوا البعض والله تمام ده بقى تمام اخر بقى الموشن هنشتغل هنا وخلاص بتاع بتركه عشان بكره هيضرب في ايدي والله اخر واحد والله سرعه واحد لا ده واحد ما خلى ده خلى ايوه